إذا السماء انفطرت. ما شاء الله سبحان الله. وإذا الكواكب انتثرت. ما شاء الله. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. ما شاء الله. علمت نفس ما قدمت وأخرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. ما شاء الله. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. الله أكبر. ما شاء الله. علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. ما شاء الله. في أي صورة ما شاء ركبك. يا غرك بربك الكريم.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين ثم